لا لا، قلت لك نحكي لك، انا كنت نمشي انا وياها مع الرقاه. اه، انت كنت تمشي. قلت لك كنت نديهم ونمشي. اه، انت كنت تديهم. اي، كنت نديهم، انا الاقرب في العائله. بصح والله قاع هذه الرقيه، ما شاء الله، هذا هو الرقاه وكاع رقيه تاع قصدك هذه رقيه اول قلت لك مره. هذه رقيه ما شاء الله. ان شاء الله. رقية تاع الصح. نروحوا منا بعيد، نروحوا منا. صحيح، قلت لك انا كنت نمشيهم، هذه الرقيه اللي ما شاء الله. بربي ان شاء الله. ان شاء الله ربي. ان شاء الله. تسمى قبل ما كنتش تشوف رقيه كيما هذيك؟ آه. اه. واه. آه. ما لقيتش كيما انت راك امام وتعرف كلش. شحال راني قلت لك، راني نخبر فيك. تمام. تسمى الرقيات اللي لقيتهم كل مش كيما هذه. والو خالص انايا. ايه، انت قلت لي ديما معاهم نروح انا نرقي. نشوف فيهم، انا كنت تلقيني نعرف فيهم، راه كيما يقول لك راه انت تخدم، انت تقرا ولا ذاك. ايه، هاني عباك وراك حافظ كتاب الله عز وجل، وراك تسمى راك تعرف من الطريقه الشرعيه من الطريقه الغير شرعيه. والو، هذا رقاو كاع، هذه اول رقيه رقاوها مليح. عجبتك الرقيه؟ والله ما شاء الله. عجبتنا. راه عندنا شحال من اخرى واحد محتاج لهذه الرقيه، ان شاء الله بربي. ان شاء الله ربي ان شاء الله يقويك. ربي يكون على ربي ومن بعد انت ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله، والله نسعى في الخير، والله وهذا نجتهد. ثاني احنا والله ما شاء الله. والله نجتهد وقد ما نقدر. هذا والله. هاني رحت هذا رانا الأخ. شوف، احنا رانا كي احنا راه عندنا، انا هذه الامور ما نمشيهاش لاي كان. يقولوا لي الراقي الفلاني ويقولوا لي الكاتب الفلاني ويقولوا لي الشيخ الفلاني. لا، لا، لا. صح والله، وكان ما نشوف شوف كيما يقول لك. انتم طلعتوا على الصفحه تاعي قبل ما تجي. انا شفت الصفحه ياك، والله كون نقول لك والله ما بصح ما دام في ذا الارض الطيبه تاع عين ماضي خلاص. ان شاء الله يا رب. عادي. الاخت انت شو طلعتي على الصفحه تاعي؟ ايه. ها؟ انا إيه. اللي شفت؟ اكتشفت هذا. هي اللي اكتشفت، هي اللي انا اللي شفتك. شفت الصفحه وقلت. وطلعتي على البرامج تاعي شفتيهم؟ وريت زوج صفات. جايبيني قاعاني. ان شاء الله، ان شاء الله، إن شاء الله. هيك يعني. وهي ما هي اللي جابتنا كاع، هي اللي هي كاع انا نتبع. تسمى انتم اول مره تحسوا بروحكم ولا لقيتوا صح؟ جايبيني انا. اول مره كاع. نتبع فيك من قدام ربنا. حسيتوا بروحكم شغل لقيتوا صح؟ ها؟ اي. مانيش عارف كيف كنتوا تلقيوا من انا كلام ربي سبحانه ايوه. وتعالى بس. لان الفاتحه هي الفاتحه. خليها. تجيب بنتي راها ثاني ما كل قلت خليها في خليها وخلاص. وهي خليها. عند ربي وخلاص. والله الناس ربي يهديها وخلاص. ايه والو. والله. احنا ان شاء الله بربي نسعى، وراه كاين نقبايل ثاني راهم عندنا كما يقول لك معطلين وفي امورهم مش ماشيه وذيك، ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي إن شاء الله، نسعى إن شاء باش الله. نجيبوهم لك. والله يسعى في ونبيع الخير، والله الخير. يسعى في الخير ان شاء الله، والله يسعى. في الماء والزيت. شوفي، الماء ماهوش القوي للدرجه تاع الرقيه. احنا رانا نداوي بماء زمزم هنا وصعوبات مع الجن والشياطين. الماء صح يعاون، تعود عندك عين، شوف حتى كيعود عندك جن، حتى يعود عندك جن متلبس بيك للسحر ولا للتعطيل ولا كذا وكذا، وتشرب الماء المرقي، احنا ما نقولوش ما ياثرش، ياثر، ماشي ما ياثرش، بصح قليل جدا باه تشرب ماء مرقي يخرجك الجنيه، هي بمشيئه الله عز وجل، لانه هنا نضرب معاه ساعه وساعه ونص وغير بايات الحرق والعذاب وتلقاه مازال ما تصل بك الجنيه. باه ترقي يلعب دور الإضرار تاع الراقي ثاني يلعب دور. بارك الله فيك. درك باه تقولي لي نشرب الماء نرتاح، ولا اختي، عندي اختي تشرب الماء مرقي، تشرب، لا، الله عز وجل يجيب لها الشفاء، ما نقولوش ما يجيبش، بس الرقيه المباشره احسن. احسن. الماء يعاون الرقيه، وقادر ربي يجيب الشفاء لكل واحد. انا ما نقولكش الماء ما انا قلت لك احنا رانا هنا نرقيو بالماء زمزم ومزمزم نرقيوه ونعطوه للناس تشربوا، ونلقاو صعوبه مع الجن والشياطين، وندعيو ربي سبحانه. ان شاء الله، إن شاء الله. ونلقاو صعوبه. انت اجتهدي في الدار وربي ان شاء الله يرزقكم الشفاء والصحه ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. اني كنت نسجل في الحضره تاعي باش تكونوا على بالكم.